باديه بالصبر. علاش اخويا قالت لك الجوع في داركم؟ هي هذه، دي معايا، صبري معايا. علاش انا غنبدا معاك بالصبر؟ شرحوا لي البنات علاش غنبدا مع شي راجل مع السلام عليكم بالصبر؟ قولي لي علاش. واش ما عندك ما تاكلي في داركم؟ واش ما لقيتي خدمه، ما لقيتي ردمه، ما لقيتي حياة تعيشيها؟ السلام السلام، صبري معايا. علاش غنصبر معاك؟ الحب هو تبدا به انت الاول. سير جمع راسك واجي نعيش معاك، نصبر معاك، تنديرو الدراري، وقع شي مشكل نعيشو ونتزوجو وتبين لي الحياه، وملي وقع شي مشكل ديك الساعة نصبر مع راجلي. من انت مع البديه نصبر معاك؟ من انت؟ با خويا كبير كابري في دار وحده وكان كيتهلا فيك وحكا جاب شي ظروف ما بقاش يقدر يتهلا فيك وقال لك صبري معايا، جاي مع الباب صبري معايا. وثقه في النفس كبيرة عندكم بزاف، عليكم حتى الكلاب، ثقة في النفس كبيرة الحقيرين. انت ما جامعش راسك، انت خاصك تصبر على راسك. جارة معاك دريه مأكروشيها معاك، حكا معلقه معاك، صبري معاك. نصبر معاك ملي نكون دوزت معاك الخير والخمير والحياة السعيدة وجو ظروف، وانا كبنت الاصل وزوجه صالحه نصبر معاك. انا ما كنعرفكش، ما كبرت معاك، ما انت خويا، ما كنعرفكش، طلبقنا وتزعطنا في بعضياتنا حكا داكشي chemical feelings. علاش غنصبر معاك؟ علاش كتقبلوا على هادشي الناس؟ علاش؟ الحب راك ما كتحبي حتى راسك. لو كنتي كتحبي راسك بصح، لو كان تقدري وتعرفي كلمة الحب ما هي، غتكوني مطبقاها على نفسك. انا علاش غيجي عندي واحد اللي خاصني نصبر معاه؟ سير اخويا وقف على رجلك وقضي داك الاغراض اللي انت باغي تقضي في حياتك ونهضروا ان شاء الله. ما تعلقنيش معاك صبري معايا، non، ما باغاش نصبر انا اصلا. انا صابره على مي. بالنسبة للبنات راه عايشين مع والديهم صابرين معاهم، اللي امها مسلسعه، اللي باها فيه شي اللي باها معصب يدورو يسد الشراجم، يحل البيبان، يطفي الضو، يشعل الضو. المهم النهار كلهم قابل لهم الكوزينه، سديتو الباب، حلوا الباب، طفى الضو، شعل الضو، دير الضو، سيتي خرجتي دخلتي، صابره مع والديها. جيتي انت تعال زيد ليها حتى هي stress باش ملي كتلعبي شدها cancer في البزوله. مالكي؟ انا مني دخلت على راسي انا صابر مع والدي، نسيت مع والدي، صبرت مع صاحبي، ملي صبرت مع صاحبي جا خطبني، صبرت معاه 4 سنين حتى كرا. زعما هذيك صبري معايا ديال هو راه راشمك بواحد المضمه ديال الذهب وراشمك بواحد السرتله وداير لك الشهرية ديال 10000 درهم، قال لك صبري معايا باش ملي غتصبري معاه غتدخلي تسكني في الفيلا في السويسه في الرباط. غتصبري معاه باش تسكني في سكن اقتصادي ولا كاين appartement في سكن اقتصادي ولا كاين بيت وكوزين. هذا هو الموديل ديال صبري معاه.